انا نهضر معكم مع les auditeurs تاعنا، البقوقو، الداند، الكوافا، البكبك، الدواب، الحمير. Je vous parle pas يا ربكم، je vous parle pas. Chirac, quand il a inauguré un sous-marin nucléaire واسمه le Typhon ولا حاجة هكذا، واش قال لهم؟ قال له monsieur Chirac, vous avez inauguré un sous-marin nucléaire tactique. قال لهم oui. قال لهم la France est prête à utiliser l'arme de dissuasion nucléaire si ses intérêts énergétiques ou géopolitiques étaient menacés. C'est vrai, oui. قالها طاي طاي خو، قالها صحة صحة. C'est vrai. C'est vrai. صحة صحة. C'est-à-dire نجيبها لكم من الاخر، غدوة كون اي دولة، الامريكان ولا الروس، يحب يسيطر على الجزائر، فرنسا تستعمل السلاح النووي. هاي بقى نجيبوها من الاخر. Oui, c'est vrai. Même actuellement, je pense il y a, je sais pas, il y a un mois ou 2 mois, l'Allemagne a proposé la France شغل تولي شغل هي تحت sous la protection du bouclier nucléaire. شوف، حبس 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 حبس. Parce que les Allemands على بالي اسمع، انت سكيكدي، انت سكيكدي وانا قسمطيني، اسمح لي نجاوب على واحد برك. عرفتني سكيكدي. ايه دينا ربي تبع انا قسمطيني، وش بيك؟ اسمع، كاين واحد اسمه الراقي الشيخ حمو، قال لي وش بيك راك خابطها من نهار شفتك تحاور في قصديرة، فهمت انت عميل للنظام، فاقوا بك الاحرار. وش نقول انا؟ واسمه الراقي الشيخ حمو. انا والله كجيت منك. استنى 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 استنى. شوفوا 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 يا جماعة، نعطيها لكم. Bon خلينا، ما عندي حكم في الجزائر، ما عندي pouvoir، عندي كلمة الحق نقولها. بصح ان شاء الله نهار يجي رايس نتاع الصح يحكم في الجزائر، هادو اللي يديروا الرقية يحط ربهم في الحبس، يقطع لهم لسانهم ويديهم ورجليهم من خلاف ويصلبهم. وانت منهم الراقي الشيخ حمو الراقي. Mais عباك بلي كيهضروا لي على الرقية وهذا التفكير، عباك بلي ما نلقى ندخل الاسلام، ما نلقى نخرج منه. ايه مسير عماني، المشكلة الشعب كامل دوباوه ب l'affaire هذه تاع الرقية والسحر والعين اما كل تما بها. يا ودي ما كان لا. نشوف مع الشعب تاعنا نقول بالك مازلنا في ال Moyen Âge، l'époque chrétienne، وين كانوا يمنوا بالغوله. حنا رانا la même chose. رانا la même chose exactement jeune homme. On est vraiment loin. اسمع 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 اسمع، نجاوبك قدام الشعب الجزائري. البخاري qu'il aille se faire enculer، مسلم qu'il aille se faire enculer، الطبراني qu'il aille se faire enculer، صحابهم بكل، بنو كثير qu'il aille se faire enculer. هاد الناس كاع c'est des escrocs، c'est des politiciens كانوا يمشيو تحت الدولة الاموية والدولة principalement العباسيه. Oui c'est vrai صح. نعطيكم انا، اسمح لي نعطيكم مثال ايها الشعب الجزائري، مثال من الحاضر نتاعنا. لما بعد allez 100 سنة يجي باحث يحكي على الجزائر، على بالكم باللي البحث هذا راح يقول لكم باللي سعيداني كان انسان نزيه honnête، وسعيداني كان وطني. Mais سعيداني ولد طيط، ولد عاهره numéro 1، حنا نعرفوه parce que معاصرينه، حنا المعاصرين نتاعو. صح. سعيداني يحكي على الحراز والخراز، يا واحد ولد sale fils de pute، كون ما جيتش tu as joué une mascarade اللي يبلعها الشعب، ما نقولكش توفيق va t'enculer، tu mérites pas، tu es moche، mais نقول لك حاجه، il va t'embrocher. كون جيت صح عدو للتوفيق يدك ربك في هذاك نتاع الشوا ويشويك انت وفاميلتك والسيد اللي سلكت انت plus de 2 مليار باه تقتلو في الحبس. صح. Le témoin. نتاع ce qu'on appelle le crédit agricole اللي ديتو. شوفوا باش نقولها، سامحني نكوبيك دقيقه، نقول للشعب الجزائري النهار تشوفوا غدوه، سمعوني مليح واش راح نقول لكم، غدوه كون النظام الجزائري يقرر انه يشارع سعيداني ويعقبوا المحاكمة ويخطف ربه من الخارج، يحطوه في صندوق ويطلعوا في ce qu'on appelle un truc diplomatique ويدخلوا الجزائر هنايا، نقدروا نديروا ثقة في النظام هذا. سعيداني في النظام اللي في راس رحماني، نربطوا في ساحة الشهداء، ماشي نفذ في حكم الإعدام direct، يعني رصاصة ولا guillotine، ولا نفذ فيه حكم الإعدام اللي يخليه يطلع روحه بعد أسبوع أمام الشعب الجزائري، نطورتوريه سعيداني، نطورتوريه طليبة، نطورتوريه. تعرفوا علاه؟ ماشي parce que خدموا مع النظام، لا لا، parce que هما اللي داروا لوزينات نتاع الكاشيات اللي ترهج في الشباب الجزائري، سعيداني على راسهم وطليبه l'adjoint نتاعو. والائمة فوق المنبر اللي يكذبوا على الشعب. شوف الائمه c'est très simple. انا الامامة عندي في الاسلام ما كانش. oui ما كانش، صح، كاينه عندك الحق. الامامة في الامام يقدر يكون ماموم. الاسلام في الاسلام عندي انا الامامة ما كانش، برك برك صح. حتى من صلاة الجمعة قال لك إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله. ما قال لك لا روح للمسجد لا روح تصلي. صح، قداه شحال من مرة تؤذن للصلاة من يوم الجمعة؟ c'est 5 fois. même pas 5 fois. أنا عندي الصلاة وقتين، ما عنديش أنا 5. أنا نجيبها من الآخر، أنا قرآني، دين العباد ما على باليش بيه، أنا نتبع القرآن واش قال، واش قالوا العباد، je les emmerde. يعني على بالي نعرفك تحكي على la religion، وعندي une dernière question، على بالي طولت عليك سمحوا لي. هيا تفضل. j'aimerais bien ما نشوكيش يعني les auditeurs. choquer choquer choquer، حنا اسمع، حنا ما عندنا حتى مصلحة خاصة، choquer على روحك. est-ce que انا en tant qu'être humain نقدر نشهد انه لا اله الا الله؟ est-ce que je peux attester؟ oui tu peux. تعرف علاه؟ tu peux en attester، بصح ماشي بلسانك، بقلبك، انك تمن انه كاينه قوة خارقة في العالم هذا اللي يسمها الله. وكي نقول اشهد ان لا اله الا الله، il n'est nulle divinité que Dieu، هذه لازم تكون قناعة ماشي لسان.